بنادم مسلم وعايش في بلاد اسلامية وما كيصليش. ومالك ولد العاقيسه عليه؟ مالك على حالتك؟ حنا راه كنس كاموني وكنس مقود في كرو، فهمتي ولا لا؟ دابا راك كانت مثلا سطافيت كدور تينزلوا عليك الحناش، تعال ليه توضيتي مصلي العصر، لا طلع عود القحبه طلع، واش فهمتي ولا لا؟ كلشي هو اللي يصلي، كنت كاموني ومقود في كرو. نهضروا في الواقع صح. دابا علاش الكور واصلين؟ الكور علاش واصلين؟ فهمتي؟ حيت واحد الحاجة ما خاصوش يقرب ليها، ما خاصوش يقرب ليها. هنا ولاد القحاب اللي حو الدراري الصغار، حو عيالات الرجال، يشفر يكذب ينفق، فهمتي؟ يغادرك في ظهرك، اي قلوه يديرها مقوده، الا لحم الخنزير ما كياكلوش حيت حرام، فهمتي ولا لا؟ الكذوب ولاد القحاب والنفاق. ما وديك النار صاحبي في الفجر لقيت واحد هز السفر ديالي خاينه من الجامع دارها تحته، وراه نعطي للقحبه مو واحد الصليب، قلت لي رد السفر ديالها، رد الله يرد على امك التراب ولد القحبه. ودوك القحيبات اللي كضحكوا على المحجبات، ما مركتيش هبط القحبه، الضحك على المحجبات واصله السيدة يعني نقية وحالتها نقية، وانتم راكم زوينات من برا، فهمتي؟ بارفان واللعيبات من برا، غنجيو نقلبوك الفاشلوق ديالك غنلقاو فيه ريحه الجيفه، واش فهمتي ولا لا؟ ما تضحكيش على شي وحده ما توصليش، انت اصلا كافيك واحد في الخلا ولا خارج اطار الزواج، عمر القحبه تمو غطفري، فهمتي ولا لا؟ ما كاينش اللي خرج عليكم قد دوك اللي كيعطيوكم النصائح، الراجل ديري لي فعلي لي تركي لي، ترى اللي ذكية ما كتطلقش، فهمتي؟ اللي ذكية ما كتطلقش، كتجمع وليداتها كتكون لنا اسره، فهمتي ولا لا؟ اما انت مثلا فايته محيده سروالك لشي واحد خارج اطار الزواج، اش غيوقع لك؟ غنوريك الحياة ديالك كي دايرة، راه باينة، فهمتي؟ يا اما غادي تولدي شي زامل بحال الشينويه، يا اما غتولدي شي ملحد. المهم القحبه امك ما ترتاحيش في حياتك، غطلقي وغتمشي تبقاي تهزي في الفجله، فهمتي ولا لا؟ نقول لك الصراحة انا الا ما شديتيش طريق الله هادشي اللي غادي يوقع لك، واش فهمتي ولا لا؟ كاع تزوجي وتولدي والروينه ولكن ما غتهنايش في دماغك، غيتزاد لك شي ولد، فهمتي؟ يخرج لامك العقل ديالك يخرجو لك بالمشاكل، ويركب فيك شي سكر وشي مرض مقود. الدريه كتلقاها زوينة وظريفه وعلى قد الحال ومزوجه وجامعة وليداتها وطيع الراجل ديالها، فهمتي؟ طيع الراجل ديالها. نتوما مابقيتوش باغيين تتزوجوا، باغيين تجلسوا تابعين العايرات كيقول لك لا حقاق عدوز تاك امك ديري لها فعلي لها، اش غديري؟ ترى كيدير لك انت في الاخر، فهمتي ولا لا؟ في الاخر كتهزي الفجله وتولي بالك كدوري من واحد لواحد، واش فهمتي ولا لا؟